السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ بخير هانيه. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. رمضان كريم، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وبالرزق والوفران ان شاء الله، وبكل ما كتمناو. ان شاء الله غنديروا اليوم واحد الوجبة اللي هي صحية بدون نشويات في هذا رمضان، ودائما في نظام الصيام المتقطع. وان شاء الله اليوم غندير معكم هكا بسيطلات ودنجال معمر والحريره مغربية بدون نشويات. هنا البنات شديت البصله والفلفله وال courgette وخيزو، شحرتهم هكا بشوية ديال الزيت البلدية حتى طاحوا هكا مزيان كما تتشوفوا. هنا غنزيد الكفتة القياس اللي بغيتو، كل كيدير قياسو. هنا تاهي الكفتة شرملتها مزيان بالربيع والثومه وبالعطريه. صافي هنايا غادي نخليها حتى هي تشحر مزيان، وغادي نزيدو العطريه. عندي نص معلقه الخرقوم البلدي، نص معلقه ديال السكينجبير، شوية د البزار، تحميره، شوية د الحار اختياري. وصافي غنخلي هادشي يتقلى مزيان، ومازال غنزيد ليه ان شاء الله ال vermicelle ديال الرز والزيتون والحامض. المهم نتوما معايا. هنايا راه كندير هادي وندير هادي. هنايا راه طابت ليا مطيشه باش غنديروا الحريره ان شاء الله. عندي واحد 4 مطيشات طيبتهم وزدت عليهم واحد البصيله، وغادي نطحنهم مزيان مزيان ان شاء الله يا ربي. المهم حريره تكون واحد الحريره اللي هي صحية وزوينه في نفس الوقت. هنا عندي شوية ديال الحمص وغنصفي هاد المطيشه اللي طحنا باش نحيدو منهم دوك البذور ودوك القشور، لحقاش درتها انا بالقشور فاش طابت. دابا هنا غنصفيوها. نصفيوها مزيان حتى تيبقاو لنا غير هاد البذور هادو. صافي غنحيدوهم. انا غندوز باش ندير الربيع اللي درتو في ال hachoir، فيه القزبر والمعدنوس والكرافس، القياس اللي بغيتو. كاين اللي كيعجبو الربيع بزاف في الحريره، كاين اللي ما كيعجبوش بزاف. المهم تديروا القياس ديالكم. هنا عندي شوية البزار، الخرقوم البلدي معلقه صغيرة، سكينجبير حتى هو قياس معلقه صغيرة، الملحة تديروا قياسكم. هنا شوية ديال الحار وتيكون اختياري الا بغيتو ديروا، غير انا البنات مبليه بالحار. والتحميره وشوية ديال الزيت البلدية قياس معلقه صغيرة، ما نكثروش. وصافي نخلطوا هادشي مزيان ونخليوها تشحر مزيان مزيان، ونزيدوا عليها الماء. هنايا باش غنليوها ان شاء الله، غنليوها بالبطاطا. البطاطا كنعرفوا ما عندهاش شي le goût، كتجي بها الحريره زوينة وكتليها، كتجي صحية احسن ما نديرو فيها ال force ولا نديرو فيها الطحين. المهم احسن. هنا غندوز، هنايا عندي جوج ديال هاد ال vermicelle غنديرهم مع السخون. وهنايا كندير هادي وندير هادي. عندي هنايا هذا الدنجال اللي دهنت اللاطه بالزيت البلدية، وكنفتحو هكايا بالموس، وغندير له حتى هو زيت البلدية، وغندخلو للفران يطيب. غادي ندير له حتى هو واحد التعمير، ندير له نعمروه حتى هو بالكفته، وهذا تيجي زوين بزاف احسن ما ديروا المعجنات احسن. المهم هذا اقتراح الناس اللي بغاو ينقصوا الوزن وفي نفس الوقت شي حاجة لذيذة وزوينه. هنا دزت الربيع، قزبر والمعدنوس، هنا الحامض والزيتون وال vermicelle، وزدت هنايا غادي نديرو تا الزعتر، تيجي بهاد الحشوات زوين بزاف. ونقلبو هادشي مزيان مزيان، تتجي واحد الشرموله زوينة بزاف وبنينه ما تشبعوش منها. صافي هنايا راه طابت الحريره. بعد ما سديت على الحريره طابت وطاب داك الحمص. هنا جبت هاد البطاطا غنطحنها باش غنلي بها ان شاء الله الحريره ديالي. وزدت واحد شوية ديال الشعرية، غير واحد شوية ماشي بزاف، واحد المعلقة صغيرة ولا ما كاملاش ديال الشعرية. وهنايا عوض ما ندوروها بالطحين دورتها بالبطاطا. كاين اللي كيدير فيها خيزو، كاين كيدير فيها البربه. انا ما سمعاش ما درتش خيزو، كتجي حلوة بخيزو. داكشي باش تندير غير البطاطا، بطاطا وحده كبيرة كافيه. هنا من بعد الدنجال ما طاب ليا في الفران، غندوزو نعمروه، نحيدو ليه هاد اللب ديالو. هنا راه ديك الكفتة وداك الشرموله اللي درت في الاول خديت منها شوية باش نعمر بها هاد الدنجال. صافي وعندي الربيع. وانا تنحيد هاد اللب هذا الدخلاني ديال الدنجال. صراحة غير جربوه، تيجي كيهبل، تيجي كيحمق، كتاكلو والله ومشبع. صافي هنا غنجمعو كلشي هكا بيدينا وغادي نخدمو بيديكم البنات. صافي وكنمعسو داكشي، وصافي غنعمر هكا الدنجالات ديالي هكايا، هانتوما كما تتشوفوا في الصورة. الحداكه البنات الحداكه، وعرفتي راه بقيت من هادي لهادي لهادي. الله يكون في عواننا وعوان كل واحد يا ربي. العيالات في هاد رمضان، ولكن الحمد لله دابا راه ولات عندنا عادة زوينة، كنديروا شي حاجة صحية الحمد لله يا ربي. المهم هانتوما كما تتشوفوا هاد الدنجال هذا كيجي روعه، وتحطيه في الطويلة ديالك وتعرفي اش تاكلي. انا عندي الفرماج موتزاريلا درت له الزعتر وغنديرو فوق منه. الناس اللي كيقولوا راه الفرماج كيغلط، راه غير دي مسكين التهمة، والله بالعكس راه الخبز والسكريات والمعجنات هما اللي كيغلطوا، اما الفرماج بريء من هاد الشيء. المهم انا غنديرو فوق الدنجال هكايا، ونديرو زويتنات ديالنا، ديروا الكحل ديروا الخضر اللي عندكم، اللي متواجد عندكم ديروه. وندير شوية ديال الربيع، قزبر ومعدنوس هكايا، وصافي غندخلوه الفران يتحمر. وانا معكم هنا غندوز باش نعمر les nems ديالي. عندي هاد الورقة ديال البسطيله ديال الفينو، راه كتباع في les supermarchés، كتباع في اي بلاصة غتمشيو تلقاوها، دايرة 25 درهم. هنا راه عمرت les nems ودهنتهم بالصفار، وهي الطبيله ديالي. هنا عندي انا هنا الدنجال، هنايا هاد les nems. القياس ديالي اللي خديت انا هو هذا سلافه د الحريره كما تتشوفوا، كتجي بدت فيها la tomate concentrée لا شي حاجة، جات كتهبل، حتى جات كتحمق ما نكذبش عليكم. وهنا جوج بيضات ديالي، وعندي تميره وحده فقط، وهنا ثلاثة دنيجيلات ديالي هكا معمرين، وواحد وخديت وحده. وانا خد هنايا واحد شوية ديال الزميطه مع كويس داتاي، الله يجعل شي بركة. ها حنا دابا حنا فطرنا وغناكلو مزيان وغنقصو ان شاء الله، وماكله صحية، الواحد يعرف غير اش غياكل ويعرف اش غيطيب، بلا من ديك المعجنات وداك كثرت العجينة، والله الا غير المرض. هانتوما كما تشوفوا ما شاء الله. ايوا هذا هو فيديو ديالنا، والى اللقاء الى فيديو قادم.